טוב לך ולאיש שהוא יושב ראש של גוף, הוא מנהל איזשהו גוף מאוד מאוד חשוב, שכבר המון זמן, עם הרבה מאוד רצון טוב, ומה שיותר חשוב, עם המון המון אהבה, עוזר לעניין הזה של ספריות ניידות בתוך משאיות שמתרוצצות בהמון יישובים בארץ ומביאות ספרים לכל הילדים. בוקר טוב ליושב ראש הנהלת בנק הפועלים, מר יאיר סרוסי, ותודה שכיבדת אותנו בביקורך ובנוכחותך. ואני רוצה... פה? לא שמעתי. אל-אמל? אל-מנרה? ויצמן? התומר? כיפק לעכו? יופי. אפשר להתחיל את הערב. בוקר טוב לכולם. זהו, זהו, עכשיו לא צריך לחזור אחריי. אני שמח להיות כאן, ושמח לברך אנשים מאוד חשובים שהגיעו לעכו כדי לתרום לילדים הכי מקסימים בעולם, שזה אתם כמובן, ספרייה שתגיע עד אליכם, עד הבית, עד השכונה, עד הבלוק, כדי שהילדים שלנו, הילדים של עכו, הילדים של בתי הספר, יהיו יותר חכמים ויותר מוצלחים. אז אני קודם כל רוצה שתקבלו ותיתנו מחיאות כפיים ליושב ראש בנק הפועלים יאיר סרוסי. מחיאות כפיים. ולכל הצוות הנפלא שלו, ולקורל כמובן מהמיזם עצמו, שגם לה מגיע מחיאות כפיים. יפה. ככה יודעים שהילדים של עכו מנומסים, חזקים וטובים. אנחנו פה נמצאים איתנו עוד פעם עלייה גדולה של אורחים, גם ראש מינהל החינוך אורית, וגם מנכ"ל העירייה, וגם שולה, וגם סבא, וכמובן אוהד, מנכ"ל העירייה, אמרנו, מנהלי המתנ"סים שנמצאים איתנו, כולם באנו לכאן כדי לכבד את הפרויקט וכמובן את התלמידים של העיר עכו. אני חושב שהפרויקט הזה מצטרף להרבה פרויקטים מאוד חשובים בעיר, שהם פרויקטים קהילתיים, שבעצם באים ואומרים, הילדים של עכו הם הדבר הכי חשוב לנו, וכדבר הכי חשוב לנו, אנחנו צריכים לעשות למענם גם בתי ספר חדשים, גם מורים טובים וגם פרויקטים טובים, חינוכיים. וזה אחד הפרויקטים החינוכיים הכי טובים שלנו. למה? כי כל הילדים כל היום מתעסקים במחשבים ואייפונים ופלאפונים. הגיע הזמן, נכון, בטח נכון, הגיע הזמן לחזור קצת ולקרוא ספרים. זה דבר מצוין, כי אנחנו יודעים שהדבר הזה הוא חשוב להצלחה של התלמידים. לכם, וזה לא אני אומר. זה יגיד לכם כל אחד, כל אזרח בישראל, ואתם גם מרגישים, אני בטוח, את ההבדל ומה קורה בעיר שלכם. אז אני באמת רוצה להגיד לכם ולברך גם את אדם. נמצא איתנו פה גם סגן ראש העיר, נכון? סגן ראש העיר. אדם, ואני רוצה, שפגשתי אותו היום לראשונה, ואני בטוח שהמפגש הזה יחד עם הצוות שלנו יביא לו עוד הרבה פרויקטים. ילדים, דבר אחד אני רוצה שתבינו. תקשיבו ילדים לשני משפטים. הפרויקט הזה הוא חלק ממשהו שנקרא תקרא תצליח. אם אתם רוצים להצליח, אם אתם רוצים להצליח שתהיו גדולים, תזכרו שהכל מתחיל מהלימוד. אם תקראו ספרים ותעבדו במחשבים ותהיו תלמידים טובים למורות הנפלאות שאני רואה אותן פה יחד איתכם, יש לכם מורות נהדרות בעכו, אז אם אתם תהיו תלמידים טובים, תדעו לכם שתצליחו. אז שיהיה לכם יום נפלא, ואני מקווה מאוד שתהנו מהספרייה הניידת, אני בטוח בזה. תקראו הרבה, תבקשו מההורים שלכם להביא לכם סיפורים, ותהנו עם כל המשפחה בעיר שלכם. הלוקח אותם למסע אינסופי של חוויות, תובנות, למידה והנאה. היה זה נשיא המדינה שמעון פרס אשר אמר, אם תאכל 3 ארוחות ביום, תהיה שמן. אם תקרא 3 ספרים ביום, תהיה חכם. תודה. صباح الخير للجميع. من دواعي سرورنا أن نلتقي اليوم لتدشين مشروع. نتقدم بالشكر للقائمين عليه السيد شمعون لانكري رئيس البلدية وبنك العمال. בשם בית ספר الأمل תלמידים והורים מגישים את תודתנו ליזמים למר שמעון לנקרי ראש העיר בבנק הפועלים. רב תודתנו. השירים של כל המדינות. נולדתי ללשון וגם למקום, למעט. איש לא שמע אותו, ואיש לא ראה אותו, לא לימודי לא אבא, לא סבתא ולא סבא, גם שלי ופה. לא. אני עושה עכשיו. אבל אני צריך לעלות. أكيد إنه هاي المشاريع بتفيد جميع الطلاب، إن كان في عكا، إن كان عرب، وإن كان في يهود، ولكن هاي الخطوة أنا حسب رأيي خطوة إيجابية. الرجوع للكتاب له أهمية مهمة جدا كثيرة. في الفترة الأخيرة بحب أقول إنه إحنا قبل 3-4 أشهر في عكا في مدرسة المنارة افتتحنا مع رجل أعمال عبادة كمان مكتبة من الشكل، لأنه إحنا بنلاقي إنه التواصل مع الكتاب وبنتي مهمة، وعي، علم وفكر لقدام لطلابنا الصغار، لاولادنا. طبعا هذا اهمية المشروع بتكمن في هاي النقطة، وبالذات انه احنا في عالم الحاسوب والكمبيوتر الاطفال عم بقل اهتمامهم في قراءة الكتب، والكتاب هو الاصل، الكتاب هو خير جليس في كل زمان. فبنتامل انه مشروع المكتبة المتنقله وجودها في الحارات المختلفة وصولها لكل بيت انه تساعد الطلاب، وبالذات اصحاب الطلاب والاولاد اللي بيستصعبوا شراء الكتب انه يستفيدوا من هاي المكتبة. طبعا أهمية المكتبة إنه فيها كتب باللغة العبرية والعربية، وهذا كان اتفاق بين بلدية عكا وبنك أبو عليم اللي احنا بنشكره باسم طلاب وأولاد عكا بإدارتهم ورئيس الإدارة اللي ضموا مدينة عكا لهذا المشروع. وطبعا احنا بنتأمل استمرارية التعاون بين بلدية عكا وبين بنك أبو عليم في مشاريع أخرى، مشاريع اجتماعية وثقافية لدعم الطلاب والأولاد في مدينة عكا. نعم، يعني بالنسبة للأحياء العربية، هل السيارة المتنقلة راح تصل للأحياء ولا على مداخل المدارس؟ لا، راح تتواجد على مداخل المدارس، وراح توجد في الحارات في ترتيب مع قسم التربية والتعليم في بلدية عكا. طبعا في هناك مسؤولة من قبل الوسط العربي الأخت سبأ السيد راح تقوم بترتيب ترتيب المشروع مع بنك أبو عليم. راح تفوت للحارات المكتبة المتنقلة وتعطي إمكانية للطلاب في ساعات معينة إنه يقرأوا ويستفيدوا من الكتب، وطبعا إرجاع الكتب. بنك أبو عليم بالإضافة لكل التوجهات العسكية تبعته أو اللي بنسميها التجارية، مهم جدا كل موضوع التعامل مع المجتمع، وخاصة في الفترة هاي مع المجتمع العربي اللي في عنده نقص كبير في كثير من الأمور. نعم. عم نعمل عدة مشاريع للوسط العربي، واحد منهن اليوم المشروع الأولاني هذا اللي موجود في 4 محلات في مناطق يهودية، اللي هو مشروع المكتبة المتنقلة اللي شايفينها معنا هون. عمليا احنا عم نقول للأولاد بدكوش تيجوا لعند الكتب، فاحنا بنجيب الكتب لعندكم، احنا بنحب انكم ترجعوا تقروا، تتركوا شوي الحاسوب والتليفون وترجعوا تقروا وتوعوا نفسكم للأمور التربوية. راح يكون خلال هذا المشروع مش بس قراءة كتب، راح يكون في ورشات عمل، ورشات كتابة، ورشات قراءة. في شخص راح يقعد يقرأ للأولاد القصص ويعطيهن القيم المهمة للمجتمع. وأنا بعتقد إنه إذا إحنا بنربي أولادنا حتى كآباء مش بس كبنك على القراءة اليومية، بيتعودوا يقروا، وفي المستقبل إنتاجهن وإمكانياتهن وتطوراتهن العلمية بتكون أعلى بكثير من الوضع اللي إحنا هسه فيه موجودين. نعم، يعني إنه الإنسان يستثمر في الأطفال هذا أمر طيب جدا، وفي إمكانية إنه الواحد يحصد بالتالي ثمار طيبة. طبعا، وهذا بالنسبة لنا احنا احد الاهداف الكبيرة اللي احنا حاطينها امامنا في تعاوننا مع المجتمع العربي، وهذا واحد من المشاريع، وان شاء الله انه في المستقبل راح يكون في مشاريع ثانية اكثر لتدعم الطلاب والشباب الصغار.